مرحبا يا حلوين، كيفكن؟ طمنوني عنكن. اليوم كنت مبلشة روتيني وانا عم بشتغل وعم رتب وعم صور. فجأة تفاجأت بهدية من ريحة الحبايب من تركيا. بيني وبينكم انصدمت صراحة لأنه مالي خبر. الهدية كتير عجبتني وكتير لازمتني ورح فرجيكم شو رح أعمل فيها. بس قبل كل شي حطوا لايك واشتركوا بالقناة إذا ما انكم مشتركين وفعلوا زر الجرس على الكل مشان يوصلكم فيديوهاتي دائما. هلا هون أنا اليوم كتير متحمسة. بتعرفوا ليش كمان؟ لأنه اليوم كنت مقررة خلص إنه رح سجل بنادي رياضة وأستمر فيه وواظب فيه. شفتوا قلت لكم قبل فترة كنت يعني عم بلش حمي عشان لما أروح على النادي رياضة ما أعطل. فكنت كتير متحمسة، فقلت لحالي ضبي يا تسنيم البيت ورتبيه ونظفيه وجهزي البيت وهيك عشان ترجع من نادي الرياضة يكون أمورك هيك ما عندك غير طبختك كم شغلة بشغلة، ما يكون إنه عندك تعب كتير. فهون كنت عم ضب البيت وأنا عم ضب البيت طلعت على شاشة التلفزيون لقيتها كلها تطبيقات. تعرفوا ليش؟ لأنه منحركها. لما بتحركوا الشاشة وبدكم تقعدوا تاكلوا فكل إيدكم بتطبق عليها. فهي المشكلة تحريك الشاشة عن جد تتوسخ كتير الشاشة، بس يعني بتنمسح وبترجع جديدة. ما بعرف ليش لما منشيل السجادة ونمسح تحتها بحس هيك البيت صار نظيف هيك عم بيضهج ضهج. أما لما هيك بنكنس تكنيس وخلص بتحسه لسه بتحسه هيك مو نظيف مثل المسح. المسح بحسه هيك بخلي البيت يبين نظافته أكتر. فأنا صار لي والله وقت يعني ماني ماسحة فبلشت أمسح. والله هي الممسحة فظيعة سبحان الله. هي الممسحة بتفش القلب يعني بتمسح وهيك مسحة منيحة يعني بتنظف يعني خصوصا إذا ما بدكم تكتوا مي يعني هي بترجع لكم الأرض هيك عم تلمع لمع. وهي يا جماعة هي المفاجأة والهدية. هي هدية أجتني من بنت حماي ولا ستايل. أكيد كتيرتكم بيعرفها، عندها قناة على اليوتيوب رح أحط لكم قناتها بتعليق مسبب صندوق الوصف. هلا هون شو صار؟ زوجي تواصلت معه بنت حماي فقالت له انه شو ناقصكم بالبيت هيك انه غرض وحابين تجيبوه، حابه هديه لتسنيم. فكانت هي مفكره تجيب لي طقم فناجين قهوه من تركيا وتبعت لي اياه، بس ما قدرت، ما لقيت حدا يعني رايحه على الامارات. فقال لها زوجي انه هي كانت عم تدور على قلايه هوائيه وحاطه ببالها قلايه. فهون قالت له خلص معناتها جيبها وقول لها هي مني. ففجأة بيكون جايب لي زوجي قلاية. فتفاجأت حتى أنا لما قال لي والله أنا مالي خبر مثلي مثلكم. والله كتير انبسطت فيها عن جد. كانت لازمتني كتير للأولاد للبيت. أنا سبحان الله من زمان بستخدم قلاية هوائية. اللي متابعني يعني قبل ما أفتح قناة اليوتيوب كنت أنا عندي قلاية هوائية فما بقدر من دونها. فبحسها هيك يعني إيدي التانية.
معقول تجي القلاية الهوائية وما جربها؟ قلت لحالي مثل ما دلتني ولا رح دللكم ونعمل وصفة كتير طيبة وما بتاخد غير 3 دقايق معنا. السينابون بس وصفة كتير بسيطة، ما بدها لا عجينة ولا شي. بالصمون جبت هالصمونتين قسمتهم بالنص ومديتهم بالشوبك، بعدين دوبت الزبدة ودهنتهم. هون على جنب مثل ما شفتوا أخذت معلقتين سكر بني ومعلقة كاكاو ومعلقة صغيرة قرفة، حركتهم مع بعض وحطيتهم فوق الصمون. هلأ شو بدي أعمل بعد ما أضيف السكر والقرفة والكاكاو؟ رح لفهم مع بعض، وقبل ما أحطهم بالقلاية الهوائية رح أضيف شوية حليب معه، هيك حوالي كاسة صغيرة، وبعدين بحطهم 3 دقايق وبتكون جاهزة. شايفين كيف عم بلفهم؟ هيك بيصير عنا شكل لفافات مثل شكل السينابون. لبين ما يصير السينابون جاهز عنا، هون بدي أعمل الصوص يلي منغرق فيه السينابون. فشو حطيت معلقتين جبنة كريمية، نص كوب حليب مكثف، وربع كوب حليب، وباكيت كريمة شانتيه. حركتهم مع بعض، ما بيطلعوا متماسكين، بيطلعوا مثل الدايبين، عرفتوا؟ فما راح يتماسك معكم. هون أنا جبته وبلشت أسكب فوق السينابون، وما أحلى لها الصوص كيف هيك عم ينزل. وآخر شي لازم نحط الكراميل فوقه، فما عندي كراميل، فشو حطيت يا حزلكم؟ دبس التمر، وطلع فظيع. وكمان زينته باللوز لأنه ما كان عندي جوز. بتقدروا تزينوه باللوز كتير طيب، بس بحب اللوز الشرايح أكتر. بعد هالأكلة الحلو ضميري عذبني، وعلى أساس اليوم أول يوم دوام نادي وأكلت هي قطعة الحلو، فقمنا نروح أنا وزوجي على نادي رياضة. مقررين يعني كنا نسجل نادي رياضة أنا وياه. فهذا النادي رياضة الحلو فيه مطلع على حديقة المجاز، قسم الرجال لحال وقسم النساء لحال، ووقته طويل يعني من الصبح للساعة 10. يعني ايمت ما حبيتي تروحي عليه بتقدري. اسمه هذا المكان عضلات الفولاذية، وكتير سألتوني على الانستا وسناب تسنيم وشو اسمه وين هذا موقعه. راح احط لكم موقعه بصندوق الوصف، ففيكم تفوتوا عليه وتروحوا لهنيك. عن جد عاملين عروض هلا كتير حلوة بمناسبة لانه فتحوا قسم النساء جديد.
وأنا بالنادي الرياضة كل تفكيري شو بدي أعمل على الغدا بالقلاية الهوائية، وبدي أجرب البطاطا وبدي أجرب الباذنجان وبدي أجرب هيك وبدي أجرب هيك. فأول ما رجعت فورا قلت لحالي لازم أعمل منزلة الباذنجان بطريقة كتير مميزة، يعني طريقة حلوة كتير مختلفة عن منزلة الباذنجان العادية. فالمهم يعني بتقدروا تقولوا باذنجان بالكفتة أكتر من منزلة الباذنجان على فكرة. فهون قطعت الباذنجانات وحطيت شوية زيت وملح وحطيتهم بالقلاية الهوائية. هون قلت لحالي رح شوف كيف نتيجتهم بالقلاية الهوائية. هون عم سوي الكفتة وعم حط لها الملح والبهار والفلفل الأسود والفلفل الأبيض والبصل البودرة وماجي كمان بودرة، وحركتهم كلهم مع بعض وبدي أسويهم هيك كفتة صغيرة. هلا مثل ما انكم شايفين انا قلبت الباذنجان بالقلاية الهوائية، وكنت بهي الطواية كمان عم سوي الباذنجان. لما ما كان عندي قلاية هوائية كنت عم سوي الباذنجان بهي الطواية، واكيد اللي متابعني على سناب بيعرف هذا الشيء وشاف كتير كيف كنت عم قلي الباذنجان بهي الطواية. وكتير طريقتها سهلة وما بنستهلك زيت كتير، ونفس الوقت بيكون يعني قليناها بطريقة صحية. هلا الباذنجان بالقلاية الهوائية انا ما بيعجبني كتير، يعني ما مثل لما بتقلوه بزيت غمير، اكيد احسن. بس مع كل هذا يعني بكفي انه صحية. انا بالنسبة إلي هي الطبخة انه تكون الباذنجان صحي بالنسبة إلي كتير يعني ضروري، فما عندي مشكلة. هون كنت عم بعمل الصوص البندورة، قطعت الشرايح البصل وضفت شوية زيت، وبعدين بضيف البندورة المهروسة، وكمان بضيف فوقها شوية معلقة دبس بندورة ودبس فليفلة، وبضيف البهارات اللي بفضلها. هلا هون اجت الطريقه اللي رح اعمل فيها. اول شي جبت قطعه باذنجان، بعدين حطيت لها هيك شريحه صغيره جبنه موزاريلا، بعدين حطيت الكفته وشكيتها بالعود، اي عود موجود عندكم. بعدين بجيب بندوره كرزيه وبرجع بكرر العملية مرة تانية، يعني بجيب باذنجان مع شوية جبنة أنا قطعتها مربعات، هاي الشرايح اللي بتجي، وبعدين حطيت الكفتة وبعدين شكيتها. وبهاي الطريقة بتقدروا تحطوها. آخر شي بدي حط جبنة موزاريلا على الوش مبشورة، وبنحطها بالفرن حوالي 20 دقيقة بتكون جاهزة، لأنه أكترية الشغلات مستوية أصلا، حتى الكفتة مسوينها على الغاز.
هلا الكفتة مثل ما شفتوا حطيتها بالفرن لمن ما تصير، والرز جاهز عندي وحطيته على الغاز، رز ابيض طويل. هون قلت لحالي يا تسنيم اعمل لي فتة البطاطا الحارة. فانا البطاطا العادية بدي اعرف كيف استوائها بالقلاية الهوائية. البطاطا المقلية نص قلية اللي بنجيبها من السوبر ماركت وبتطلع خرافية بالقلاية الهوائية. فجبت البطاطا العادية وقطعتها، وبعدين حطيت شوية زيت وشوية ملح وحطيتها بالقلاية الهوائية 20 دقيقة. لا طولت اكثر من 20 دقيقة، طولت 30 دقيقة. بعدين والله استوت وطلعت هيك حلوة مقرمشة. بس على فكرة لما بدكم تعملوا البطاطا اللي بتجيبوها من البطاطا العادية لازم تجيبوا البطاطا اللي بتصبح للقلي. في بطاطا للسلق بتكون وفي بطاطا للقلي. بعد ما قليتها هون جبت شوية زيت زيتون مع توم مهروس مع دبس فليفلة ودبس بندورة شوي، وحطيت كزبرة وكمون وملح وشوية ليمون، وحطوه فوق البطاطا وحمسوها شوي على نار هادية. وهون بنسوي الفتة انتوا بتعرفوا اصلا الطحينية مع اللبن والملح والفلفل وشوية توم وليمون، بس ما فيها شي، سهل كتير كتير. مثل ما شفتوا حتى الخبز عملته بالقلاية الهوائية غير شكل الخبز صراحة. أول شي حطيت بالفتة الخبز، بعدين الخس كنت فارمته ناعم، وبعدين هون البطاطا الحارة، وبعدين بضيف فوقه الطحينية اللي عملناها، وآخر شي بزينها بالخبز بالرمان بالبندورة بالبقدونس اللي بتفضلوه، وكمان بقدر زينها شوية أحط لها سماق هيك هالأشياء، وكتير طيبة. وأحيانا في ناس بتزينها بالمكسرات. واليوم كانت عن جد مساعدتي الأولى هي القلاية الهوائية بهالطبخات وهالأكلات الطيبة، وعن جد بتشكر كتير لولاء بنت حماية على الهدية الحلوة الرائعة. كتير كتير انبسطت فيها هيك، الله يرزقها. عن جد هي مزوقة ودائما يعني من زمان، حتى لما كنا باسطنبول تجيب لي أغراض كتير حلوة وكانت كلها يعني مفيدة. وانتو كمان إذا حابين تعرفوا عن القلاية الهوائية بالفيديوهات الجاية بحكي لكم كمان شغلات كتير نستفيد منها، بس انتو قولوا لي رأيكم فيها.